السلام عليكم بنات، معكم قناة لمسه ام علاء وعماد. اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا واحد سلهام، نوريكم الطريقة ديال الفصاله ديالو. يلا هبطوا معايا الباب. خدينا الثوب فيه 3 متر وطويتو على جوج، ها انتما طويتو على جوج من هنا، هذا هو الطول، وعاود طويتو حتى ولا على شكل مثلث. المهم راكم كلكم عارفين هذه القضية، كلكم عارفينها ديال الطية ديال السلهام. هنا في العبار غادي ناخذ 10 سنتيم، غنجيو لهاد القنت هذا وغادي نحطو 10 سنتيم. هاي سمحوا لي بنات راه قطعت الفيديو على حسب الصوت. ها نتوما غناخذوا هنا 10 سنتيم، هي هذه غادي نطراسيوها 10 هكا، غادي نطراسيوها، غادي نجيبو الذرة بحال هكا صافي. ها هي 10 سنتيم اللي كتبان لكم، ها هي حيدناها، هذه ما كنحسبوهاش. هنايا غادي نجي ناخذ الطول ديال السلهام اولا الطول ديال السيدة اللي بغات فيه السلهام. كنجيو كناخذو هنايا مترو، عندنا مترو 12 زائد 2 سنتيم هي مترو 14. انا غادي نعبرها هنايا، غنبعد شوية حيت عندي شوية هنايا، عنديش الطول بزاف. غادي نعبر مترو 14 وانا مخليه السنتيم وكنعبر مترو 14. غادي نبقى نعبر، ها نتوما نبقى نعبر حتى نسالي هاد العرض اللي طويتو ديال الثوب صافي. ها نتوما شوفوا معايا، شفتوا دابا غادي نطراسي بحال هكا، شوفوا معايا صافي. هذا هو الطول اللي خدينا ديال السلهام. اش غادي نديرو؟ غادي نجي نقطعو هنايا ديك 10 سنتيم. بسم الله، غنشد دابا الفنيته من هنايا وهنايا غادي نكراني باش يبان ليا الظهر من الامام صافي. غادي نجيو هنا نقطعو الطول، انتبهوا معايا هنا مزيان، غادي نقطعو الطول. بسم الله، هنايا غادي نطلعوا ب 6 سنتيم. ردوا معايا البال هاد القدام، ها نتوما شوفوا غنحيد لكم الفنيته باش يبان. غادي نهز الظهر، ها هو حيدته، وغادي نجي لهاد البلاصة باش ما نخرجوش فيها. غادي نحيدو 6 سنتيم. كي غادي نديرو ليها غادي نجي نعبرو هنايا، علاش؟ باش القدام تيكون شوية هابط، تيكون طالع الظهر، لا الظهر تيبقى هو هذاك. كناخذو شوف la craie، نقلب على la craie. ها نتوما شوفوا معايا، عندنا هنا مترو 14، غادي نخلي هنا مترو 9 ياك، وغادي نبقى كندور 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 نجي حتى لهنايا صافي. ها نتوما شوفوا صافي، بارك عليها. حنا حيدنا هنايا، حيدنا 6 سنتيم. شوفوا السلهام راه ساهل، راه غادي يجيكم ساهل في الفصاله، غير تعلموا ليه راه ساهل وزوين. ها نتوما هنايا هذا اللي هو الظهر، اش غادي ندير ليه؟ انا علمته بالمقص، غنعاود نعلمو ب la craie. اش كيبان لكم؟ غادي نقطع هنا 2 سنتيم ديال الظهر، شوف ياك، وهنا القدام اللي هو الامام، شفتوا غادي نهبطوه 8، ها هي 8 باش ما يجيش كبير بزاف، باش ما يجيش الدورة ديال السلام تجي كبيرة بزاف صافي. ها هو فصلناه، شوف كي تيجي، اش كيبان لكم ولا لا؟ ها نتوما شوفوا هاد الجهة هادي. هذا هو الظهر ديال الامام. غادي نجي دابا ناخذ القب. القب غادي ناخذ فيه هاد الشيء هادي. شوفوا معايا البنات هنايا الثوب هو هذا. هادشي اللي شاط ليا من الطول ديال السلهام. غادي نطوي على جوج بحال هكا. يعني هنا واخا يكون مسدود هاد القب هنايا، واخا يكون مسدود واخا يكون محلول ماشي مشكل. حنا الا بغينا نديرو محلول غادي نديرو، بغينا نديرو مسدود غادي نديرو مسدود ماشي مشكل. المهم القب راني غادي نديرو شوية كبير، نديرو كبير على المعتاد. نشوف شحال عندي هنا. خصنا هنا نص سنتيم، نص متر 50 سنتيم. غادي نقص شوية. هانتوما عندنا هنا 50 ياك، هي راه 54 ولكن ماشي مشكل. غادي نديرو هنا 40 فيها الخياطة وفيها كلشي. 40 فيها السورجي وخياطه ديال السفيفه صافي. ها هي 40 واش كيبان لكم هنايا؟ ملي درنا 50 هنايا راه غادي نديرو 40، كنقصوا 10 سنتيم اللي هي هذه. هاي هنايا غادي نديرو 25، نزيدو السنتيم ديال الخياطة هي 26. بلاتي نصح ندير 54 باش يبقى لي الحساب هو هذاك. غادي ندير 26، غادي نجيبها هنا وغادي نجيبو السنتيم هنايا. هانتوما شوفوا صافي. وهنايا راه غادي نديرو بحال الشكل ديال التركيز ديالكم. بسم الله. صافي هذا هو القب. اذا هكا بغى يجي هاد الظهر عند الظهر بحال هكا، وغادي يجي داير هنايا صافي. وحنا وصلنا لكم هنا. فاش تبغي اختي تركبي السفيفه، ها انت هنايا غادي تسورجي باش ما تبقاش هاد البلاصة دايرة بحال هكا. هاد البلاصة ديال الحاشية ما تبقاش. سورجي هنايا، سورجي الدورة ديال السلهام كلها. القب كذلك حتى هو غادي تسورجا، وغادي ندير ليه هاد النوع ديال السفيفه اللي درت انايا بلاتي نوريه لكم. شوفوا معايا البنات، هانتوما درت ليها الحرير ديالها طريسنات والسفيفه. درت هاد النوع ديال السفيفه كيجي واعر. هانتوما شوفوا كي بغا يجي واعر. يلا البنات كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الفصاله ديال السلهام. تابونوا عندي في la chaîne يوتيوب، واللي بغى يدخل عندي حتى التيك توك، انستغرام، فيسبوك، مرحبا بكم. اش غادي نقول لكم، خليو لي تعليق يكون زوين، بارطاجيو الفيديو لجميع الاصحاب ديالكم، الصديقات ديالكم، الخياطات ديالكم، المبتدئات ديالكم، كلشي بارطاجيو لي. وكنشكركم الى فيديو اخر ان شاء الله.